أنا اسمي هشام المعطمات، اتفرجت في خمسة عروس، أحسن فيلم عجبني هو عليس. أنا فرحان برشا بالكاميون اللي موجود عندنا في مطماط. أنا طيبة في العيد من مطماط. أول مرة نتفرج على فيلم في شاحنة وعجبني برشا. ترى خاطر مع الليسة وتفرجت على سلطة تونس. ماذا بيا ديما الكاميون ديما موجود في مطماط. ننصحكم أنهم تجوا للكاميون وتتفرجوا على أحسن فيلم. اسمي نور الهدى من مطماطة. والله أكثر حاجة عجبتني قاعة مكيفة، يعني كل شيء عصري فيها. أنا أحمد نشيري من مطماطة، فرجت في زوز أفلام، واحد بتاع العمالقة والآخر بتاع الليسة. عجبتني التجربة متاع الكاميون، باردة معناها و qualité باهية متاع data show وكرسي باهيين معناها كاو ضو باهي. هيثم مرزوق من مطماطة القديمة. ننصح العباد اللي ما جيتش تتفرج تغتنم الفرصة وتجي تتفرج في الأفلام وتتعلم حاجات جديدة. والله ماذا بينا يبقى احنا مدة أكثر، الصغيرات فرحانين بيه ومساعدهم كي شوي جو في مطماطة. فرحانين بوجودكم هنا، وجود الكاميون هذا في مطماطة، ومرحبا بكم في كل وقت. أحلى سينما تدور في مطماط. أحلى سينما تدور في مطماط. أحلى سينما تدور في مطماطة. أحلى سينما دور وأحلى مطماط. سينما دور تجيك وين أنت.